شلون الشباب؟ شخباركم؟ اليوم وصلتنا الطلبية من حيدر القريعاوي، طبعا علف درجة أولى، أنا مستخدمة مرتين وهاي الثالثة. هاي نص كيلو، نص كيلو ب6000، الكيلو ب12، بس شنو وين؟ فول. هاي البلابل، خلطة البلابل. ها شوف حجم هذا كله نص كيلو، يعني إذا عندك بلبل ها هي بعد على ما يموت البلبل ما تشتري. شو ما شاء الله شلون تصفية حلوة. العلم هذا بلبل وحشي وبلبل اللي جو هناك، ومشغل صوت بلبل طبعا أنا عاد هذا. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تصفية في الشي.